السلام عليكم. استقبل سيد تبون رئيس روسيا، سيد تبون في القصر تاعو اليوم كان مبتهج، وكانت وظروف الاستقبال ماشي كيما اللي كانت مع استقبال الرئيس الفرنسي ماكرون، كنت شفيتو عليها وكاين الصورة. اذا bon كاين بعض الناس تقول لك كيفاش السيد تبون ما استقبلوش في المطار. من الملاحظ وبعض المحللين ومحترفي الاعلام اغلبية اتفقوا باللي هذا الاستقبال كان بروتوكول متفق عليه، وكان متفق عليه من طرف الرئيسين، ولاول مرة في التاريخ ممكن رئيس se dégrade، معناتها ينزل يطلب باش يكون استقبال تاعو هافت شوية نوعا ما، ماشي من الرئيس، حتى لا تثير الاعلام الغربي. واضحة الامور هنايا. حنا اللي يهم اللب كيف تشبه الفاكهة اللي تكون القشرة تاعها رقيقه، ما تعجبش، بصح اللب تاعها حلو. السلام عليكم، نتلاقاو في prochaine vidéo ان شاء الله.